حان موعدكم مشاهدينا مع فقرة سينما. وبفترة الأعياد وبين الواجبات العائلية، بما أن كلنا on vacation، إذا حابين إنكم تحضروا شي movie فنحن رح نشارككم ببعض الأفلام يلي عم بيتم عرضها بالصالات. ال movie الأول يلي رح أحكي عنه movie كنا كتير كتار منا ناطرينه، وهو جومانجي. جومانجي Welcome to the Jungle، action adventure comedy family و fantasy. هالفيلم يلي عرفناه من 1995 مع ال original يلي كانت وقتها مع روبن ويليامز، اليوم الاخراج لجيك كاسدن. اما الابطال يلي هلا كمان رح تشوفون بالصور، فعنا كارين جيلن، عنا دوين جونسون ذا روك، جاك بلاك وكيفن هارت، مجموعة من الممثلين الرائعين. لما حكيوا انه بده يصير في movie جومانجي، بالاول حكيوا انه رح تكون القصة نفسها مع شوية تغيير، بزيدوا شوية قصص عليها، ولكن بالحقيقة إذا بتحضروا الفيلم منه نفسه جومانجي اللي نحن بنعرفه. بالزمان كانت القصة من وراء board game، أو اللعب اللي هن مثل المونوبولي بنلعب بكرتونة على الأرض. أما اليوم جومانجي فهو video game، بتحكي عن 4 أشخاص أو 4 أطفال بالمدرسة، وبيكتشفوا video game قديمة، وكل واحد منهم بيقرروا إنه يلعبوا بال game، وكل واحد منهم بنقي أفاتار. بتبلش الأحداث لما اللعبة بتسحب هالأطفال على قلب ال game، وكل واحد منهم بيتحول للأفاتار يلي نقي. الأهم من هيدا كله، لما بتبلش اللعبة بيكتشفوا إنه هن مش بس عم يلعبوا، وإنما كمان واجباتهم إنهم يربحوا ال game ليقدروا يرجعوا على حياتهم الحقيقية. خلينا نشوف ال trailer سوا. I found something. You gotta check this out. Who plays board games anymore? Yo, what's this? Jumanji. Pick a character and you're that person in the game. Bethany, you in? I don't spend my life staring at a TV screen. Fine. Oh my God! Where's my hair? Where's the rest of me? Oh my God, we're in different people's bodies! Bethany, don't look at it! No! I'm an overweight middle-aged man. Wait a second, where's my phone? Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. I think we've become the avatars we chose. Welcome to Jumanji. This is a video game, which means we each have 3 lives. Come on, let's go! I'm Alex. Watch your step in here. So gnarly. We can help each other. We all have special skills. Weakness, none. I hate this game. Everybody else got good stuff. Weakness? Cake. Yes, cake is my weakness. You're a good weapons valet. What is that? I think it means you carry my weapons and give them to me when I tell you to. Don't let this new body get your butt whooped. Ow! What the hell? We have to work together. I think it's a staring contest. Who's good at staring and not blinking? I'm amazing at it. I like can't even with this place. Welcome to the jungle. We got fun and games. Jungle. Welcome to the jungle. We gotta go. Get on my back. Hell no. I'll carry you. Come on. I would rather die. Get on my back. Nope, I'm gonna die. Put me down. بس من ال trailer بتلاحظوا قديش فيه كوميدي ال movie. اذا بتروحوا على الصاله لتحضروا فيلم جومانجي ومنكم عم تفكروا انه عم تحضروا ذات القصه تبع ال 95، رح تنبسطوا كثير فيها. ما تحطوا براسكم انه هيدا هو نفسه ال movie، بتنبسطوا كثير بهالفيلم. فيه كوميدي، فيه ابطال رائعين، واذا من محبي ال video games كمان رح تستمتعوا فيه. فاذا جومانجي بالصالات، ما تروحوا عليكم. اما جولتنا فرح تستمر، وتاني movie معنا اسمه Father Figures. هال comedy movie من اخراج لورين شير. أما الأبطال فهن أوين ويلسون، جي كي سيمونز، كريستوفر واكن، جلين كلوز وإد هيلمز. ال movie بيحكي عن شابين twins كانت أمهم قايلت لهم إنه بيهم توفى. رح ناخد وقفة كتير سريعة ومن بعدها بنتابع.